السلام عليكم مشاهدي قناة دقائق مع شادو. طلاب البكالوريا بعد ما يقدموا امتحاناتهم، بعد ما يكونوا رسموا أحلامهم، عندهم طموح ليفوتوا فرع معين، عندهم رغبة بفرع معين، بعد ما رسموا أهدافهم، خططوا بدهم يفوتوا الفرع اللي بدهم يختصوا فيه، ما في مشكلة باختيار اختصاصهم. نحن عاملين فيديوهات كل اختصاص جامعي بيشرح عنه إن شاء الله رويدا عم نفوت فيهم كلهم. ولكن بفوت الطالب بمشكلة إنه أنا أي جامعة بدي أختار، أي جامعة الأنسب لي. إذا عندي أنا معلوماتية بجامعة دمشق ومعلوماتية بجامعة تشرين، أي أفضل؟ انا اذا عندي مثلا هندسه نفط بجامعه الملك سعود وهندسه نفط مثلا بجامعه الملك عبد العزيز، اي احسن، جامعه القاهره ولا جامعه الملك عبد العزيز؟ اي احسن، الجامعه الامريكيه ببيروت ولا الجامعه الامريكيه بدبي ولا الجامعه الامريكيه بالشارقه؟ فكتير طلاب بيوعوا بهالمشكله هي، انه انا شلون بدي اختار الجامعه تبعي؟ في معايير لاختيار الجامعات ان شاء الله بنحكي عنها بعد الفاصل، خليكم معنا. انت هلا خلصت البكالوريا تبعك وبدك تختار الجامعة اللي بدك تدرس فيها اختصاصك، لأنه المفروض أنت مختار بالأصل التخصص تبعك، عرفان شو بدك تدرس، طب ولا طب أسنان ولا هندسة، سواء نوع هندسة معلوماتية مدنية تكنولوجية، سواء محاسبة حقوق، أنت عرفان شو بدك تدرس، ولكن مالك عرفان لسه الجامعة تبعك أي شو بدك تختار. هي الحيرة طبيعية جدا، لذلك كان في معايير لحتى أنت تختار جامعتك. المعايير اللي أنت بدك تختار فيها الجامعة تبعك هي حتكون الجامعة اللي بتناسب دخلك، الجامعة يلي بتناسب مكان إقامتك، الجامعة يلي بتناسب طموحك العلمي. الجامعة اللي بتناسب طموحك العلمي مو أنت بتصنفها، في تصنيفات عالمية، في مؤسسات وأكاديميات وجامعات ومجلات عالمية بتعمل تصنيف لكل جامعات العالم يلي بتنضوي تحت الأونسكو، بتحقق شروط الأونسكو، بتنضوي تحتها، وبالتالي أنت مهمتك تطلع على هذا الترتيب لتستأنس فيه. طيب في عنا تقريبا 7 تصانيف مشهورة، في عشرات التصانيف ولكن في 7 تصانيف مشهورة. أنا شلون بدي أختار التصنيف الأنسب؟ شلون بدي أعرف إنه هذا التصنيف مناسب لإلي ولا غير مناسب لإلي؟ هذا دقيق أو غير دقيق؟ حقيقة موضوع التصنيف وترتيب الجامعات ما علينا إنه نعرف في فرق بين التصنيف والترتيب. التصنيف هو جمع الأشياء يلي متوحدة بمجال معين ضمن ترتيب معين، فالترتيب بيكون لأشياء مختلفة ولكن ضمن تصنيف واحد، وبالتالي غلط نسميه ترتيب الجامعات، بنسميه تصنيف الجامعات. كل مجلة، كل أكاديمية بتعمل تصنيف للجامعات يلي هي بترتقيها، وبيكون كل جامعة إلى ترتيب معين وليس إلى تصنيف معين. هذا الترتيب والتصنيف بلش تقريبا من أواخر 30-40 سنة، بلشت تفوت القصص، انتشرت أكثر بآخر 18 سنة، من 2004 بلشت تنتشر وتنشهر أكثر. هذا التصنيف مين بيفيد؟ مين ممكن يفيد؟ ممكن يفيدك أنت كطالب، ممكن يفيد الحكومات. أنا كدولة عندي جامعة متميزة عالميا، بصير بدعمها، بعطيها قروض. ليش؟ لأنه بتصير بتجيب لي عملة صعبة، بصير في طلاب أجانب يدرسوها، بصير في مدرسين أجانب بيتمنوا إنه يدرسوا فيها، وبالتالي كل ما ارتقت الجامعة بسلم التصنيف كل ما كانت بتجيب عملة صعبة للبلد، وبالتالي الحكومات تهتم بهالموضوع. وبالتالي في موضوع نوعا ما سياسي بتصنيف الجامعات، كمان في موضوع اقتصادي. أيضا تصنيف الجامعات بيفيد رجال الأعمال. كتير رجال أعمال بيصيروا بيعرفوا وين يستثمروا اموالهم باي جامعات، بيعرفوا شلون بدهم ياخذوا الخريج المناسب. يعني انا عندي مثلا مؤسسه او عندي شركه، بختار الموظفين تبعي من خريجين الجامعات الكبرى، وبالتالي ايضا بتفيد رجال الاعمال. ايضا بتفيد الباحثين، بتصير هي الجامعات مرجعيه لاي باحث بده يعمل دراسه عن شيء معين، بصير بيستشهد بجامعات القويه والمرموقه. ايضا بتفيد الطلاب مثل ما حكينا، باعتبار انه الطالب بده يختار الجامعه يلي بعد ما تحقق دخله انسب لدخله لمكان اقامته، ايضا طموحه العلمي اللي هو راسم عليه. وايضا بتفيد اصحاب الجامعات، لانه بالنهايه الجامعات بمعظمها جامعات خاصه، لانه كل ما زادت سمعه الجامعه كل ما زاد دخل الجامعه، وبالتالي تحسنت الاوضاع الاقتصاديه لصاحب الجامعه. طيب التصنيفات الاساسيه للجامعات، خلينا نقول انه هن 7 تصنيفات عالميه، ولكن شو هو معيار اللي انا بدي اختار فيه كتصنيف جامعي؟ شلون بختار انا الجامعات؟ على اي اساس؟ بصراحه وقت بيرتبوا الجامعات الترتيب بيكون بأي تصنيف غير دقيق، مستحيل يكون دقيق لعدة أسباب. أولا، غالبا التصنيف بيتم عن طريق الجانب الإحصائي، إنه بيشوفوا مثلا عدد المنشورات بكل جامعة، عدد طلاب كل جامعة، نسبة الدخل تبع أعضاء الهيئة التدريسية، نسبة الطلاب الأجانب، نسبة الأساتذة والمدرسين الأجانب. تماما، هي مواضيع إحصائية.
وأيضا مواضيع بتكون استبيانية راجعة لآراء وأفكار، وبالتالي ما فينا بالآراء والأفكار يكون في معيار واضح تماما. بيوزعوا استبيانات على الأكاديميين، كبار الأكاديميين والباحثين بيرتبوا الجامعات وفقا لمعايير محددة إن شاء الله حنستعرضها بشكل سريع. التصانيف المشهورة للجامعات هي تصنيف شنغهاي، وهو تصنيف صيني كل عام بيصدر مرة. تصنيف QS بريطاني كمان كل عام بيصدر مرة. تصنيف تايمز كمان كل عام مرة، ودول أشهر التصانيف العالمية. في تصنيف ويبوماتريكس بيطلع مرتين كل سنة. تصنيف US نيوز مرة كل سنة. وفي تصنيف السيماجو مرة كل سنة. وأيضا تصنيف الأسترالي الفور ICU. أهم تصنيفات الجامعية على الإطلاق يعتبر هو التصنيف الأكاديمي هو جامعة شنغهاي. هذا التصنيف الجامعي جامعة شنغهاي يقوم فيه المعهد العالي التابع لجامعة شنغهاي بالصين، بلش عام 2003 وبالتالي ما صار له أكثر من 19 سنة. هذا التصنيف بيعتمد حسب معاييره 2695 جامعة حول العالم، مو كل الجامعات. عدد الجامعات المسجلين باليونسكو حوالي 14 ألف جامعة، وبالتالي ما بياخذها كلها، بياخذ بس الجامعات اللي بتحقق معاييره. الجامعات السورية غير موجودة بهذا التصنيف، وهو التصنيف الأهم والتصنيف الأدق يعتبر، ويسموه التصنيف الأكاديمي، يعتبر أهم أنواع التصانيف. هذا التصنيف بياخذ عدة معايير، كل معيار له وزن. إذا حطينا 100 درجة فمثلا بيحطوا إذا الأبحاث أخذة على جائزة نوبل إلى معيار، وبالتالي بيطلعوا على جائزة نوبل والجوائز العالمية المرموقة يلي أخذتها هي الجامعة. بيطلعوا على معيار أداء الجامعة وسمعتها بالنسبة لحجمها، وبيطلعوا كمان لمعيار الأبحاث المنشورة بالمجلات العلمية المرموقة، وبيطلعوا كمان للأبحاث يلي مستشهد فيها بهالجامعة، يعني صارت مرجعية هالجامعة. فهي المعايير الأساسية بتطلع فيها جامعة شنغهاي. فيها جامعات عربية إن شاء الله فيديوهات قادمة حنحكي ترتيب الجامعات العربية حسب كل تصنيف. التصنيف الثاني المشهور والعالمي هو تصنيف QS. هذا التصنيف بتساوي شركة كواكوا ريلي سيموندوس. هذا التصنيف بريطاني نشأ عام 2004. أيضا يعتبر هذا التصنيف عالمي، بيعتمد 800 جامعة فقط حول العالم بيرتبهم، باقي الجامعات ما بيطلع عليهم أبدا، بيعتبرهم غير محققين شروطه. معاييره بتكون عن جودة البحث، معدل نشر البحث لكل عضو هيئة تدريسية، فرص توظيف الخريجين، نسبة أعضاء هيئة التدريس الأجانب مقارنة بأعضاء هيئة التدريس. والمعيار اللي بعده نسبة أعضاء هيئة التدريس مقارنة بأعداد الطلاب. بيشوف معيار نسبة الطلاب الأجانب الموجودين ضمن هالجامعة مقارنة بأعداد الطلاب بشكل عام. وطبعا هذا التصنيف كان بالتشارك مبدئيا مع مجلة تايم. العيب الأساسي لتصنيف QS هو موضوع انه بيخضع كتير للآراء، لأنه موضوع استبيانات بتفوت فيه بشكل كبير، وبالتالي في عامل بشري عم يفوت بالتصنيف. عام 2010 طلع تصنيف جديد اللي يعني من حوالي 12 سنة اسمه تصنيف التايمز، كمان تصنيف عالمي مشهور، يعتبر ثالث أقوى تصنيف بالعالم. كمنظمة مجلة التايمز البريطانية بتصنف الجامعات 1526 جامعة حول العالم بتحقق معاييرها. شو معايير هي الجامعة؟ المعايير اللي بيقوم عليها تصنيف التايمز: دخل الجامعة، كمان نسبة المدرسين الأجانب مقارنة بأعداد المدرسين، نسبة الطلاب الأجانب مقارنة بعدد طلاب الجامعة، نسبة الطلاب الحاصلين على الدكتوراه مقارنة بأعداد الطلاب الحاصلين على البكالوريوس، نسبة الطلاب الحاصلين على البكالوريوس مقارنة بعدد الطلاب الداخلين للجامعة أصلا، دخل الجامعة اللي بتحققه نتيجة البحوث المنشورة، سمعة الجامعة عالميا، عدد الأساتذة الجامعيين مقارنة بعدد الطلاب، وعدد البحوث بشكل عام بيهمهم كتير بس ما بيهمهم وين منشورة. أيضا عيب هذا التصنيف كعيب QS هو الرأي، دخول الرأي البشري، العامل البشري في الترتيب النهائي، وبالتالي فينا نعتبر أول الجامعات هي فيها بيكون ترتيب واضح، باقي الجامعات اللي بعد المية مثلا بتصير الأمور ما كتير واضحة. أيضا الجامعات السورية غير موجودة بتصنيف التايمز، وبالتالي الجامعات السورية غير موجودة بأقوى 3 تصانيف عالمية. التصنيف الرابع اللي حنحكي عنه هو تصنيف الويبوماتريكس. شو هو هذا التصنيف؟ مشكلة حقيقية نعاني منها، بأنه كتير طلاب ما بتعرف انه لما بتقول جامعة عن حالة انا ترتيبي هالقد بهذا التصنيف. هذا التصنيف شو معاييره؟ الويبوماتريكس هو تصنيف اسباني، هو مؤسسة اسبانية بتساوي هذا التصنيف، ولكن بناء على شو معاييره؟ مو معايير علمية ابدا، وليست معايير فنية، معاييره تكنولوجية. بيطلعوا على حجم الويب سايت، الموقع الجامعي على الانترنت، بيطلعوا على الملفات والفايلات اللي منزلة ضمن الجامعة، بيطلعوا على وضوح وإمكانية الوصول للروابط الداخلية ضمن موقع الجامعة، وأيضا بيطلعوا على إمكانية الداونلود وأعداد الداونلود بهالجامعة. وبالتالي ما له إطلاقا علاقة لا بالأبحاث ولا بالخريجين ولا له علاقة بنوعية الخريجين ولا الأساتذة ولا شيء، بس موقع جامعي، يعني ويب سايت. إذا الجامعة مغمورة تعبت على الويب سايت تبعها يمكن تحتل المركز الأول وتكون أداء ضعيف. وبالتالي هذا التصنيف هو أكثر تصنيف بياخذ أعداد جامعات، لأنه كل جامعة عندها موقع ويب سايت
اكيد حتنزل. معظم جامعاتي داخله باليونسكو، بتحقق شروط اليونسكو بتدخل بهذا التصنيف، ولكن الجامعات السورية موجودة بهذا التصنيف بس أخذت تصانيف بعيدة 4000 و7000 و8000 كجامعات حكومية، و10000 و12000 و13000 و14000 كجامعات خاصة. الويبو ماتريكس قد يشمل 20000 جامعة حتى اللي ما ضامن اليونسكو. كل جامعة إلى موقع ويب سايت بتضم الويبو ماتريكس، وبالتالي فلسفة هذا التصنيف كان تشجيع الجامعات على الاهتمام بمواقع الويب فقط، وبالتالي ليس تصنيفا دقيقا، مو تصنيف علمي. الويبو ماتريكس هذا أهم عيوبه بأنه هو تصنيف تكنولوجي أو تصنيف قوة موقع الجامعة وليس تصنيف الجامعة. هذا التصنيف الرابع اللي حكينا عنه. التصنيف الخامس اللي نحكي عنه هو تصنيف اليو اس نيوز، هو تصنيف أمريكي، هو أقدم أنواع التصانيف، بلش عام 1973. هذا التصنيف بيعتمد معايير كمان الأبحاث، بيعتمد كمان معايير النشر بالمجلات العلمية المرموقة، ولكن أيضا لا جامعة سورية في هذا التصنيف. هذا التصنيف بياخد بس 1750 جامعة حول العالم بيحققوا معاييره. التصنيف السادس هنحكي عنه هو تصنيف السيماغو. تصنيف السيماغو صار عليه شوي حكي من 3-4 أيام حول موضوع أنه الجامعات العراقية والتونسية والسورية عم تتحسن أو عم تتراجع، أو جامعة الأمير محمد مثلا بالسعودية عم تتراجع أو تم الاعتذار منها و هذا التصنيف شو وضعه؟ تصنيف السيماغو تم اللغط، تم ذكر أنه جامعة دمشق حققت ترتيب 705 من أصل 8000 جامعة، هو بينظر ب 8084 جامعة. هذا في غلط كبير مختلف عن هي التصنيف. أيضا تصنيف إسباني، ولكن هذا التصنيف بيعتمد معايير أخرى، بيعتمد عدد المؤتمرات، عدد الأبحاث المنشورة بها المؤتمرات، عدد الأبحاث اللي نشرت في مجلات خارجية خارج الدولة أو المكان اللي موجودة فيها الجامعة. أيضا بيعتمد معيار الابتكار بالمنشورات وليس الابتكار العملي، إنما الابتكار بالمنشورات والدراسات والأبحاث. أيضا بيعتمد معيار ما بتعتمده باقي التصانيف، وهو آخر 5 سنين، شو كان وضعه بآخر 5 سنين بالنسبة لتصنيف سيماغو. يعني بيحط وزن ل 5 سنين أداء بآخر 5 سنين بناء على تصنيفه هو، بكل سنة بيحط إلى وزن. طيب هذا التصنيف شو بيحكي؟ هذا التصنيف بيقسم هال 8084 جامعة لمجموعات. جامعة دمشق حلت بال705 مجموعتها، ولكن ترتيبها كان 5931، يعني قبلها 5930 جامعة، وبالتالي نحن ما فينا نغر العالم نقول انه جامعة دمشق ترتيبها 705 من 8084، لا، ترتيبها 5931 من 8084 جامعة. وبالتالي الحمد لله تحسنت بناء على التصنيف القديم، ولكن هي معيار هذا التصنيف. العيب الاساسي بهذا التصنيف انه بياخذ التصانيف باخر 5 سنين بياخذها بعين الاعتبار وبيبني عليها وبيعطيها وزن معين. التصنيف الاخير هنحكي عنه هو تصنيف الفور اي سي يو الاسترالي. هذا التصنيف بيصدر كل 6 اشهر، بياخذ 9000 جامعه حول العالم، هي اللي بتحقق معاييره، باقي الجامعات ما بياخذها. ايضا الجامعات السوريه موجوده الجامعات السوريه في هذا التصنيف. جامعه دمشق يمكن ما عندها علم، او الجامعات السوريه ما عندها علم بهذا الموضوع. الجامعات السوريه موجوده بهذا التصنيف. فجامعه دمشق حال الترتيب 4025 عالميا باخر تصنيف، وترتيبها 79 على مستوى الوطن العربي. ايضا جامعه البعث بحمص اخذه 5564 على مستوى العالم، ترتيب 136 عربيا. هذا التصنيف الاسترالي معاييره شبيهه جدا بالويبو ماتريك، ولكن عامل حركه معينه انه بيشوف ترتيب الموقع الجامعي على الانترنت، بيشوف ترتيبه على أليكسا، موقع أليكسا اللي بيرتب قوة المواقع الجامعية وقوة المواقع بشكل عام، وكمان عنده معيار الروابط الداخلية، وكمان عنده معيار وضوح ورؤية الموقع الجامعي. وبالتالي التصنيف الأسترالي هو كمان بيهتم بالموقع الجامعي، وبالتالي شبيه جدا بالويبو ماتريكس. طيب هاي التصانيف السبعة اللي ذكرناها، شو اللي بيفرق هذا عن هذا؟ مثل ما حكينا، الاستبيانات، الرأي، دخول الرأي، بالإضافة للجانب الإحصائي. الجانب الإحصائي بيكون موحد، ولكن الرأي والاستبيانات هي اللي بتعمل اختلال. فممكن جامعة تلاقيها ترتيبها الأول على تصنيف، تلاقيها ترتيبها السادس على تصنيف آخر. إن شاء الله بالفيديوهات اللاحقة بنشوف هذا الموضوع. والسبب بهذا الشيء الاستبيانات، الرأي الأكاديميين ورأي الباحثين بكل جامعة. وكمان في موضوع تاني، الفرق الأساسي بين هالتصانيف بأنه لاحظتوا في معايير متشابهة بين عدة تصانيف، ولكن في تصنيف بيقول أنا عندي معيار الأبحاث الخارجية 20% بعطيه وزن، تصنيف تاني بيقول لا، ما بعطيه أكثر من 5%. وبالتالي فرق الوزن اللي بيعطيه لكل معيار كمان هو اللي بيساوي اختلال بترتيب الجامعة بناء على كل تصنيف. بالنهاية لاحظنا كل تصنيف له رؤية، ولكن ما لا مثل فيفا، ما لا مثل كرة القدم انه والله منظمة واحدة بتطلع ترتيب لكل الجامعات وبالتالي هذا الشيء موحد. لا، بيرجع للآراء. ولكن في شيء اسمه متحدة، في شيء اسمه مؤتمر دافوس الاقتصادي بيطلع شيء اسمه مؤشر جودة تنافسية حول العالم، كل سنة بيطلع تقريبا بشهر واحد. هذا المؤشر
في عنده 13 معيار بينظر له. احد المعايير بالاضافه للصحه لا هلا بنحكيه ان شاء الله هو معيار التعليم. هذا التصنيف بيصنف دول العالم وليس بيصنف جامعات. بيعطي لكل دوله ترتيب معين بناء على شو؟ بناء على الوضع الصحي فيها، بناء على الوضع الاقتصادي فيها، بناء على وضع البنيه التحتيه الموجوده فيها. الجامعات شو وضعها؟ فيها مكيفات ما فيها مكيفات؟ كم طالب بكل قاعه؟ فيها موضوع تدفئه ولا لا؟ فيها عزل ولا لا؟ فيها طاقه شمسيه؟ فيها نظام بيئي ولا لا؟ مجال التدريب بكل دوله، مجال التطوير بكل دوله، موضوع التعليم الاساسي، التعليم الرسمي النظامي قديش لازم يكون لغايه الصف السادس او لغايه الصف الثالث الاعدادي او التاسع، لغايه الصف السادس مثلا الاعدادي او مثل ما بسموه الثالث الثانوي، انه لايمتى التعليم الالزامي، كفاءه سوق العمل بس ليتخرج الطالب، ايضا كفاءه سوق المنتجات، تطوير سوق المال، موجود بورصات مو موجود بورصات، ايضا الجاهزيه التكنولوجيه لكل دوله، امكانيات الانترنت والويب والوصول للانترنت لكل شخص، حجم السوق الموجوده، انه بس ليتخرج الطالب ممكن يقدر يشتغل اي شيء، في عنده فرص موجوده، وبالتالي هي المعايير هي بتصنف دول. هذا التصنيف ايضا سوريا غير موجوده فيه بسبب الازمه اللي بلشت بسوريا من 2011، ما له علاقه اطلاقا الوضع التعليمي. وقت طلعت اشاعه من سنتين، اصلا هذا التصنيف من 2019 ما طلع، وبالتالي الاشاعه اللي طلعت السنه الماضيه كانت اشاعه كاذبه. هذا التصنيف صار له سنتين عم يتاجل بسبب ازمه الوباء العالمي، وبالتالي هذا التصنيف من 2019 ما طلع. من 2010 سوريا غير موجوده فيه لانه ما فيها جانب احصائي، منظمات ومؤسسات الامم المتحده ما عم تغطي الجانب الاحصائي فيه بسوريا. هذا التصنيف بيرتب الدول العالميه بناء تقريبا 140 دوله بالعالم اللي بتحقق شروط التنافسيه بيرتبها بناء عليه. هذا كل شيء بالنسبه للتصنيف اللي كنت بدي احكيه. انت بناء على هالتصنيفات بتختار جامعتك بناء مثل ما حكينا على دخلك، على موقع الجامعه القريب لسكنك او مكان اقامتك، وايضا بناء على المعايير اللي بتهمك بكل تصنيف. انت ساعتها بتشوف شو بيهمك بس موقع الجامعه قوتها على الويب سايت؟ لا، اكيد بيهمك مخرجاتها، بيهمك فرص عملها. وبالتالي كل تصنيف من التصنيفات انت بدك تبني بناء على الترتيب الموجود بالتصنيف، تبني عليه اذا الجامعه قويه ولا لا، بعد ما عرفت انت معايير التصنيف في كل جامعه. هذا كل شيء بالنسبه لهذا الفيديو. وايضا بالفيديوهات القادمه حنحكي عن ترتيب الجامعات العربيه حسب كل تصنيف، وان شاء الله حيكون جهد سنوي باذن الله لنا، وحنستمر باذن الله بالتخصصات الجامعيه، كمان الهندسه الصناعيه ان شاء الله عم نشتغل عليه. والسلام عليكم.